والطرافة رصدناها لكم على حين غفلة وانهماك للزملاء خلال أداء مهامهم. نسمع فيكم مليح، راني placé la pastille، mais la voix تاعكم راهي شوية مخصوصه، لازم تكون vitamine C. دليني شويه، دليني، راهم يضحكوا عليا، s'il te plaît. لا لا، خا زدت بين دني بعد. ايش حانيكا فيا، ايش حانيكا فيا، ايش حانيكا فيا. ميميسا، ميرسي ميميسا. الله يسلمك. حاشا حاشا حاشا. Les antennes واش ندير لهم؟ ما حبوش. ها درت ليه ماش. اني فلونة. في 3 minutes. ها اسمع اسمع، ما تمسخريش بياتي ثاني يرحم بابا. ماشي محقورتي يا جارتي. الله. هذا ال sujet اللي ما فهمتوش، والله ما على باليش، والله ما فهمت واش على واش يهضر، والله ما فهمت. Imaginez. حراش حراش خير. كيفاه؟ حنا رانا مسنيين في la place تاع الحراش. ها les anciens تاع الحراش حنا. تعبيد الطريق، توسيع شبكة الصرف الصحي، تعبيد. أموال ترصد وإمكانيات تسخر. C'est bon؟ C'est bon؟ هذه القمة يعد أرضية جديدة. Pardon. نشوف حس، نشوف حس. خطة تنموية متكاملة. استنى نشوف، استنى نشوف. على ثقافة الصحراوية من سيسهم في إبراز والتعرف على ثقافة الصحراوية من والفضل في ذلك يرجع إلى طاقم الإجلاء وإلى نعاودها مرة، نعاودها مرة. صبروا بقاو كيما راكم. معليش activé. صبروا بقاو كيما راكم. أنا بصح ديروا روحكم normal، وقفوا normal. هذيك فصحى ولا بدارجة؟ دارجة فصحى. من أجل استعماله لإجراءات. أعطيني شوف برك روحي. Non، نعاود كلش. محملة بمواد غذائية وبأدوية أخرى خلال هذا فولالا فولالا فولالا. وتساقط المتواصل. عاودي لي سكان، عاودي لي سكان. لا لا عاودي. لا الله. كل الظروف ضرورية أو معليش على بوجوده المادي مشكلا بذلك. جغرافيا. اسمع دي مات القمجه مكمشه كامل، لازم نربي العليطه وخيلا باش تولي مسقمه. دابا كيف تمكن قطاع البريد ولا دقيقة عباك نعاود له عاود. سنرافق الوفد الذي سيروح هو. خلاص لا لا ما على بالي اللي ضغط كاع. محطة هامة من محطات ثورة المجدة. روح روح. نتعرف على impossible impossible impossible. لتباحث إمكانية لا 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 لا، عبالك خلاص، تلفت تلفت تلفت. لي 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 واجبه الانتخابي وعيا. الكل سيربح عند الانتهاء. قال راح في مسار واقصد تشو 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 تشو. OK. عندك لوندرز. لا ما كانش. c'est bon. التلفزيون الجزائري. إشراك الدول المجاورة. يا شكرا لكم والسلام عليكم. باقي وجيلية يا جماعة الخير، سكتوا سكتوا. شكرا. في تعزيز دور. نعاود. هي عزيمة غبنتني الشوشة. بسم الله. خلال 2014 بواقع. معليش معليش. اسمع، دي مات القمجه مكمشه كامل، لازم نربي العليطه وخيلا باش تولي مسقمه. تبعو. كيف تمكن قطاع البريد ولا دقيقة عباك نعاود له نعاود. سنرافق الوفد الذي لا سيروح هو. خلاص لا لا ما على بالي اللي ضغط كاع. وتساقط المتواصل. عاودي لي سكان، عاودي لي سكان. لا لا عاودي. لا والله. كل الظروف ضرورية أو معليش. على بوجوده المادي مشكلا بذلك جغرافيا. رافع الجزائر من أجل استعماله لإجراءات. أعطيني شوف برك روحي. non نعاود كلش. محطة هامة من محطات ثورة المجدة. روح. لنتعرف على impossible impossible impossible. لتباحث إمكانية لا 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 لا، عبالك خلاص، تلفت تلفت تلفت. لي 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 في مسار واقصد تشو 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 تشو. OK. عندك لوندرز. لا ما كانش. c'est bon. التلفزيون الجزائري. إشراك الدول المجاورة. يا شكرا لكم والسلام عليكم. باقي وجيلية يا جماعة الخير، سكتوا سكتوا. شكرا. في تعزيز دور. نعاود. هي عزيمة غبنتني الشوشة. بسم الله. خلال 2014 بواقع. معليش معليش. مجندون دوما لتقديم خدمة ترقى إلى مستوى تطلعات المشاهد الجزائري. نتابع هذه اللقطات. ترافع الجزائر من أجل استعماله لإجراءات. أعطيني شوف برك روحي. non نعاود كلش. محملة بمواد غذائية وبأدوية أخرى خلال هذا فولا لا فولا لا فولا لا. وتساقط المتواصل. عاودي. les سكان، عاودي les سكان. لا لا عاودي. لا. كل الظروف ضرورية أو معليش. على بوجوده المادي.